هذا بيتنا في منطقة النزهة، سكننا فيه احنا في العيلة هون جنب مسجد النزهة. هاي مسجد النزهة وهذا هو البيت. نسب خشبة. تعال علا، تعال تفرج بس شوفي من قدام. طيب هاي كان محل، هذا المرة الماضية كان محل، بس افرجيكي من جوا في زي نجمة. تعال تفرجي فرجيكي، في نجمة على الباب انا بعرفها. تعال افرجيكي، في نجمة، نجمة على الباب فوق، فوق على الباب في نجمة. ايوه نجمة داود هاي. السلام عليكم. شايف هاي النجمة؟ شو رأيك؟ هاي بعرفها، شو قلت لك؟ السلام عليكم. هاي نجمة هم هيك مسوينها، بس هو كان هذا المصمم هذا. بس هاي بيوت. كيف الحال؟ ساكنين انتوا هون؟ ساكن هون؟ هاي بيتنا هون، هاي بيتنا في هذا بيتنا، تعرفوا هذا كله كان ملكنا، كان ملكنا هذا من زمان، قبل 60 سنة كان ملكنا البيت. احنا بقول لك احنا ملكنا هذا البيت، كان ملكنا من زمان قبل 60. ايه؟ مش فاهم. صح صح. سلم على ابوك، ها؟ قول له دكتور نورمان علي خلف. وين ابوك هون؟ سلم عليه. طيب يلا نادي.